بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرا وعتيلا